العالم بكل الاجنبي على بالو سنة 2020 الجزائر تولي ثالث دولة مصدره للفوسفات. شتوا الفوسفات انتوما. La question تاع F12 c'était علاش ما عندناش des statistiques ولا. شوف، كون الجزائر يكونوا فيها كيما l'ONSS هذاك l'Office national des statistiques يخدم، على بالك باللي هذاك التوعية نتاعو اكثر من 1000 اذاعة. parce que علاه كي يمد المعايير والاحصائيات نتاعو بالنسبة للامكانيات والاوضاع، الناس راح تشوف الحقيقة بعينيها وتشوف باللي كاين هنا حاجة ماهيش راكبه entre les potentialités nationales ولا le potentiel national et les résultats statistiques. C'est normal, jamais عندك statistiques، jamais. نهار البلاد تحب تبني روحها. شوفوا بومدين ما تقتلش على حاجة سهلة، تقتل على الحوايج بزاف. شوفوا يا جماعة، le ministère de la planification des statistiques même il a pris forme وقت في الحقيقة وبدا يخدم، كرازاوه tout de suite. على بالكم بلي le ministère de la planification les projets اللي بداهم بومدين les projets quinquennaux، يعني une planification sur 5 ans avec une surveillance statistique. هادو اباكم هادو c'est des points névralgiques. Au même titre que l'Institut de stratégie globale. F12 نقول لك واش حنجاوبك؟ واش راح نجاوبك؟ كي تفهموا باللي عندنا un pouvoir néocolonial الهدف نتاعو aveugler العباد، يعني يعمي لهم عينيهم وحتى البصيرة اللي في وسطهم، يعني يعمي لهم البصر والبصيرة. كيفاش تحوسوا هو يخليك دير l'institut des statistiques؟ Parce que منشأة إحصاء تخدم خدمتها قد قد، تفيق بلي البترول كيقول لك رانا صدرنا مليون برميل راه مصدروا 3، الغاز كيقول لك صدرنا مع باش قدها هنايا مصدروا 4 خطرات اكثر. ومن بعد الاحصاء هذا يشوف مع الديوانه قال واش قاعد يخرج، ايه، ويمد لك الارقام. من بعد الارقام هذه واش هي قد يخرج فوسفات. شكون يهضر على الفوسفات في الجزائر؟ العالم بكل الاجنبي على بالو سنة 2020 الجزائر تولي ثالث دولة مصدره للفوسفات. شتوا الفوسفات انتوما. J'ai répondu à ta question F12 parce que je risque de m'énerver très vite. Très vite علاه؟ Parce que حرام الشيء اللي صرا في الشعب الجزائري، حرام. لا يقبل لا ربي لا العبد لا اغتصاب متواصل للشعب الجزائري. برك على بالكم باللي كون ما نكونش سكران بين كفره وسطيحه كاينه سطيحه. Parce que c'est inacceptable ce qui se passe. C'est irrationnel. C'est irrationnel. برك قاعدين نتفرجوا، السيد زادوا له عامين حبس غديري، الشعب كامل يتفرج. ما نلومش على الشعب الجزائري مسكين، الله غالب عليه، وما نطلب منه والو. نطلب منا حنا الجالية اللي في الخارج تضحية صغيرة، ما تروحش للبلاد، c'est tout. انا ما روحتش 25 سنة، le problème كاين سكايب، كاين فايبر، كاين كاع. Mais كونوا رجال ونساء، دافعوا على بلادكم. نضحي ما نروحش للبلاد. واش تروح دير في البلاد؟ تتقعر تضرب المقارون هنا وتهبط بطوموبيل و maigri وشريت même pas terrain. الناس تهضر 150 mètres carrés، 200 mètres carrés، et va te faire foutre هنايا. كون ما تكونش 1500 mètres carrés ما تهضرش كاع. يشريه وزعما يبني فيه، ولادو يضربوا في المقارون هنا، من بعد ولادو يروحوا للحبس يضربوا الزطله parce que باباهم ما صرفش عليهم وخبى الدراهم باش يتقعدوا في البلاد. Arrêtez، ديروا un break. على هذه نقول لكم Fraternité Numide يا جماعة، الكوافا والكعب والبكبك ما كان نعاونوكم، بصح ما تدخلوش معنا برك. Honnêtement ما نسحقوكمش، حنا حابين نبنيو قوة في الخارج، ما نسحقوش البكبك والكوافا والكعب. نعاونوكم، سحقيتو حاجة تجيو للجمعية، الجمعية ذرعيها مفتوحين، كاع خاوه جزائريين دم واحد. بصح العقليات ماشي كيف كيف.